اليوم 2/4 في شهر 2024، شكرا للثقة ديالكم. 25 حمامة تغادرون من مزرعة مهدي تيفي فلوغ، والله القسم الى حبكم على راسي وعيني يا ربنا. انا باش ياخذ عندك المرة الاولى والثانية والثالثة، ارى شوف كما كيقولوا لي شي ناس وشي متابعين ديالي، القبول من عند الله سبحانه وتعالى. الى عندك هذا زوين، والله القسم ربي تاتيك بزوينة، والحمد لله كنبغيو الخير راسنا وجميع المواليع. راه ماشي ساهله تصيفط 25 حمامه دفعه واحده، وماشي غادي يوم، الحمد لله راه حنا السيمانه كاملين كنديروا ليفريز. شكرا للحب ديالكم الاخوان، والله القسم الى شكرا للحب ديالكم. بارطاجيو لي هذا الفيديو وقولوا لينا كي كتجيكم قناه مهدي تيفي فلوغ، وتبارك الله عليكم اجي تشوفوا 25 حمامه في الغد. بارك عندنا هادو حتى هما غادي الاخر يبقى، اللهم بارك، الله يسخر لهم. راه كاين الاخوان واحد النتيوه ديال الفريزي بيضاء مقنديه فراديه اللي بغاها الاخوان. عندنا اللهم بارك هاد النتيوه ديال القاديطان، هادي كازا، تبارك الله راه هاد البوشي عندها كثير تبارك الله. هاد الكوبل ديال الشوريره الاخوان الله يسلموا لهم، هذا ب 14 سطات، هي سطات. هاد الوليدات هادو ما شاء الله كاملين غاديين للريش، دفعة واحدة الله يسر لهم ما شاء الله. الدوليدات مسمعوا تبارك الرحمن، كلهم في صحة جيدة. هنا كاين واحد جوج ثلاثة ستة سبعة ثمانية تسعة الحبات. خوان عندنا واحد الكرافينو راسها قديمة، واحد راسها عندهم طنطنة. الرافينو هي مات الرافينو قبل أن يطور، تبارك الله واحد الراسة عندو كيدير. شافو واحد الصديق اللي ترخص وذكر عجبو قال لي والو مهدي صيفطو ليا، وانا باقي كاع ما نسيتو لكم الاخوان. شوف تبارك الله، شوف الله يسر المولاه، هذا حتى هو غادي يري. والصديق ديالنا دا مع هادو واحد بياسه ديال لحم فرنسي وكوبلا ديال فواياجور، واحد ذكر مونطو، ذكر واعر الاخوان، ذكر خطيره، واحد اللون في المونطو الاخوان راه ما شاء الله. شوف وتا الراسه فواياجور ما شاء الله، الله يسخر ليه مبارك. واحد صديق من الرباط دا هاد جوج كوبلات، خداهم بربعة ديال سيفيانوس. شحال عيط على قبل هاد الكوبلات، ولكن غير المكاتب الاخوان كلها كيدي داكشي اللي مقسم ليه الله واللي مكتب ليه الله. دا هاد الكوبلات الثانية ثانية، جوج ديال لي كوبل ديال سيفيانوس الطوب دي طوب ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله. هادو غادي الربع اللهم بارك، وهادو غادي الفاس الاخوان، هاد الكوبل ديال فواياجور مونمانس.